انسالي ان شاء الله تكونوا كاع بخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناتكم فلا شيف. اليوم جيت وجبت لكم طبق رمضان بامتياز يحمر لكم الوجه مع الضيوف مع العائلة الكريمة. تنجموا ديروه كطبق رئيسي ومعاه ديروا غير كانش حاجة خفيفة مشبع. غير تشوفوه كيما هكا. جبته لكم باصغر كيله وجبته لكم بطريقة اقتصادية مع هذاك الروز البنين البنين على طريقه سورية. شوفوا مهما شكرتها لكم لا بسمتي لا والو، غير هذاك الروز رخيص ويجي روعه روعه، تقولوا راكم دايرين بسمتي وحاجه صحية بلا كثرة زيوت بلا حتى حاجة. تبعوني خطوة خطوة باش ديروا هذا الطبق للضيوف ولا حتى في رمضان. كما راكم تشوفوا انايا ديكوريته كيما هكا، ديكور شباب، ديكور كان شايع هاد في وقت ما. على ما جربتوش انا جربوا لي غير هذاك الروز اللي يجي حبه على حبه بنين بنين بنين. تبعوني خطوة بخطوة نعاودها لكم، بصح راح ديروا اجمل وابن روز. كاع يسقسوكم كيفاش درتوه الا درتوه على طريقتي الخاصة. بسم الله على بركة الله نبدو. على بالي بلي طولت عليكم بزاف، بصح بغيت نشكره لكم très très bien parce que يستاهل، خاصة هذاك الروز. هنايا انا كان عندي غير نص صدر تاع الدجاج، غسلته بشوية ماء والخل. تنجموا كاع ما تغسلوش، بصح مع ما راناش باغيين نقلوه في الزيت ولا في الكوشة، سما شوية باش نقلعوا له هذاك الدماء وهذوك الصوالح. المهم غير تشليله كيما تشلو البطاطا في الماء ورفدوه، ما راناش محتاجينه يدير البكتيريا وكاع، خاصة معروف الدجاج بالسالمونيلا. كما راكم تشوفوا انا قطعته petits dés يكونوا شوية كبار، ماشي كاع كيما من نقلوهم في المقله، وانما هذوك petits dés كبار كيما شيش طاووق تركي. وصاي هذا مكان. انا نكمل معكم التقطيع ونعاود نرجع لكم كيفاش غادي نتبله. انا التتبيله ما نكثرش عليها les épices. اللي شاف طريقه الدجاجة المحمره اللي تجي روعه شافني ولاحظني بلي انا ما نكثرش التوابل. التوابل غير هما ويجوا كلشي بنين، زعما مانيش عارفه على هذاك الكثريه تاع التوابل. ديروا لي مغرفه صغيرة اللي هي اساسية موطارد الا بغيتو الدجاج تاعكم يجي كيما برا ويجي مشوي كيما هذيك الريحة تاع الشوا. les épices اللي هما فلفله حمراء، كاين اللي يقول له العكري والزنجبيل والكركم. وهنايا درت غير ربع yaourt nature باش ما يطلقناش كاع هذاك الماء بزاف. حنا نحتاجو غير التتبيله، كون فاهمين، parce que رانا باغيين نطيبوه في الطاجين، ما نحتاجوش كيما الشاورما ولا غير ربع ولا مغرف كبيرة yaourt nature. واللي عندها crème fraîche دير crème fraîche ثاني مغرف كبيرة فقط، وتخلطوا très très bien. هذه في نص صدر. الا كبرتوا الكمية مع انه يجي تبارك الله، انا دار لي 7 عواد تاع شواء، في كل عود درت 5، تسمى يجيكم ما شاء الله. وهنايا من بعد ما درت كل شيء، والثوم ما تنسوهليش وشوية ملح، تخلطوا très très bien. ومن بعد تخلوه تروحوا ديروه في الفريجيدير هكا واحد ساعة ولا حتى نص ساعة وصاي. هذا مكان. en même temps انا نروح نوجد الروز تاعي باش يطيبوا سوا سوا ويكون كل شيء حامي. هنايا عندي هذاك الكاس تاع لاتاي تاع بكري vermicelle شوربة، تروحوا تقلوها في 2 مغارف زيت، تنجموا حتى 3، ما ديروش زبدة ما ديروش دهان، وصاي تحمروها هنايا très très bien. كي تشوفوه دا هذيك la couleur dorée، ça y est قلعوها وتكونوا موجدين لي déjà كاس هذاك تاع ام وليد روز، راح يدير لكم ما شاء الله الروز. الى اللي عندك بسماتي ديري بسماتي، الى ما عندكش بسماتي ديري الروز هادي normal عادي، هذاك رخيص يجيكم بطريقة رائعة تحسبوا راكم دايرين بسماتي. هنايا من بعد ما تشلوه 3 تشليلات ولا 2، تروحوا directement تقلوه مع هذيك ال vermicelle، تقلوهم très très bien، تدو الوقت على نار قليله بزاف، ناكد لكم عليها ماشي متوسطه وماشي قل من متوسطه، قليله هذيك كاع اللي تنجموا تقولوا راها طافية، ما يتحركش كاع فيها الروز، غير يدي هذيك التحميره الخفيفة. من بعد كي تقلوهم très très bien، تروحوا تزيدوا لي هنايا les épices. les épices درت ربع مغرف زنجبيل وربع مغرف كركم. اللي عندها توابل الدجاج دير توابل الدجاج، اللي ما عندهاش عادي دير كيفي انايا. وتاني ربع مغرف ملح وصاي. هذا مكان، ما تكثروش الملح لان اصلا رانا دايرين الموطاغ صوالح بزاف. مهم هنا تنجمو تاني ديروا موطاغ تاني يجي بنين. انا ما بغيتش احتفظت غير بالسكالوب الشوا درت فيه موطاغ وهذا مكان. هنايا تروحوا ديروا لي ربع كيسان ماء. من الكاس اللي عبرتو بيه هذاك الروز. البسمتي ديروا غير ال double، والروز العادي ديروا 4، فهمتوني؟ سما كاس روز يقابله 4 كيسان ماء. هنايا النار تكون قلت لكم هادئة بزاف تكاد تنطفئ، ايا وتخلوها في غرده هكا يتكتك يتكتك حتى ينشف لكم كامل هذاك الماء. ذوقوا الحبة، الى حسيتوا هكا محتاجه الماء زيدوا كاس، ويكون الماء حامي وتنجموا تقولوا كاع ساخن يغلي. ايا وصاي من بعد طفوا عليها وتخلوها de côté، يجيكم حبه على حبه الا درتوه على طريقتي، وبنين بنين بنين. واللي يذوق هذيك البنه نتاع ال vermicelle ما يفهمش، تجي مقرمشه au même temps ياكل روز بنين. كيفاش؟ ما على باليش، بلا دجاج، واه ماشي بلا دجاج. بعد ما فاتت ساعة تقريبا رحت جبته، ما تطولوش عليه عادي، ديت تتبيله déjà ما راناش مكثرين ال yaourt nature، سما غادي يتشرب ليه. هنايا تروحوا ديروا تخالفوا حبه بحبه، حبه سكالوب. انا درت في عود واحد 5 نتاع سكالوب و5 تاني نتاع فلفله. فلفله نقيتها غسلتها très très bien، ورحت قطعتها كما راكم تشوفوا على شكل حبه تاع سكالوبات هكا تكون قدها. و en même temps تاني درت البصله، سما اللي يبغي البصله واللي يبغي بالفلفله، بصح صدقوني بالفلفله يجي بزاف بزاف شي طاوق شباب بنين. هنايا انا نكمل معكم كاع الاعواد، قلت لكم جاوني 7 ما شاء الله، غير بنص صدر تاع الدجاج. نجمو ديروا غير 4 الا كنتي غير تيو الزوج، سما يجوك هكا واحدة الربعه ولا سما زوج. ايوا صحيح وحده مكان. Teldeki güvercin, yalıdaki çapkın, kaldırımda baygın, sana da günaydın. Şarkıdaki serçe, camdaki teyze, uykusuz aşık, sana da günaydın. بعد ما كملت هنايا كاع الفلفله تاعي، انا درت غير نص تاع حبه فلفله، النص الاخر تاني درته ببصله، بزاف يجي بنين بالبصله شي طاوق. جربوها وردوا لي بالخبر، خاطر راه جاي رمضان، متعه. وصاي هذا مكان. انا شوفوا لي كيفاش درتهم الحبة تاع البصله، ما ديروش غير حبه، ديروا دوبلو، خاطرش غادي كاع تذوب في الطاجين تاعكم ولا شوايه، سما كاع ما يبقاش فيها، سما دوبلو البصله. وصاي هذا مكان. وهذوك سكالوبات انا بغيت ننبهكم لحاجة، سكالوب كي تقطعوه des fois يبقوا هذوك الفوتات هكا، ما تبقاش حبه مصوره عادي، لمدوها هكا ويسيو تدخلوها في العود، ما تخلو حتى حاجة لا للتبذير. Teldeki güvercin, yalıdaki çapkın, kaldırımda baygın, sana da günaydın. Şarkıdaki serçe, camdaki teyze, uykusuz aşık, sana da günaydın. هنايا كما راكم تشوفوا توجدوها 5 5، طبق خفيف، تنجموا حتى يبغي اذن المغرب وديروهم باش يبقوا حاميين، زعما 5 5. تروحوا ديروا في الطبق هنايا، وتوجدوا تاني شوية ولا طاجين. انايا شويت غير في الطاجين، ما ديروا لا زيت لا والو، غير من الفوق هكا مسحوا بال pinceau شوية زيت، تنجموا ديروا زيت زيتون يجي روعه. هنايا طريقه تاني astuce نوريها لكم في الطاجين، شوية الاعواد اللي كان انا عندي طاجين صغير، اللي عندك طاجين كبير غادي تساعدك direct الحبة تدخل، بصح انا كيما راكم تلاحظوا العود تاعي بقى هكا شوية مايل، طاجيني صغير. اما ليش درت، رحت جبت هذيك اللي تكرازو بها la purée و كرازيت بها حتى يدي هذيك la couleur الشابة dorée. وهذا مكان انا وريتكم طريقه، واللي تبغي تجبد شوية اكيد راح تكون احسن، بصح انا ما بغيتش ندير عرس على خاطر 7 عواد. وهذا مكان طريقه تاع الزيت اللي قلت لكم، غير مسحوه، غير مسحه مسحه، ماشي ديروا زيت، تما الزيت كاع ما يبانش، غير باش يدي هذيك التحميره الشابة. من بعد ما تقلبوه وتضغطوه، هذا مكان تنجموا قلت لكم ديروا زيت زيتون يعطي مذاق روعه. انا في طبق التقديم مادامنا درنا الزيت ما درناش الدهان كي قال لنا ال vermicelle، زعما هنايا في ال bol تاعكم c'est pas la peine ديروا زيت كيما من نديروا macédoine بعد تقلبوا عادي، غادي نقلب لكم parce que راه مزيت بالدهان بالزيت عفوا. وصاي تقلبوها هنايا كيما راكم تشوفوا، وجدوا لي طبق يكون شوية كبير باش ديروا الروز، ديروا الشوا، ديروا هذيك الفلفله اللي زوقت بيها. وصاي هذا مكان، انا عطيتكم فكرة والافكار دائما لكم، انتم مبدعين على بالي. وهنايا نكونوا وصلنا لنهاية الوصفة، ان شاء الله تكونوا ديتوا فكرة مادام راه جاي رمضان ان شاء الله. الله. ان شاء الله يبلغنا رمضان سالمين. ما تنسوش الا حبيتوني تدعموني وديروا لي j'aime parce que نحتاجكم بزاف في les j'aime والدعم نتاعكم. هنايا نقول لكم تهلاو في رواحكم، سلامه، bye.